الولايات المتحدة متأهبة من أجل لعبة ليست ككل الألعاب، فهي معركة ستحدد مصير الكوكب يوماً، محاكاة حرب بين الصين والولايات المتحدة أجرتها قوات أمريكا أواخر عام 2020. جيم أوفر، هكذا انتهت اللعبة الحربية بالنسبة لأمريكا. لقد انتصرت الصين وسحقت الولايات المتحدة. خيبة الأمل كانت تسيطر على واشنطن بعد اختبار استعدادية الولايات المتحدة لصراع مسلح، وانتهت بالكشف عن نقاط ضعف خطيرة بالاستراتيجية القتالية الأمريكية، خاصة بعدما ركض عدوهم الصيني حولهم خلال محاكاة الصراع، مستفيدا من ضرب الأقمار الصناعية الأمريكية وحرمانهم من مصادر المعلومات الرقمية، إضافة للتفوق في معارك البحر التي حسمت بسرعة للصين. لقد وقف جنرالات أمريكا ثاغرين أفواههم من تقارير الاستخبارات الأمريكية التي اطلعوا عليها خلال محاكاة الحرب. فالصين تفوقت على الولايات المتحدة في عدد القطع البحرية لتصبح أكبر قوة بحرية في العالم. متى حدث هذا؟ وكيف بات التنين الصيني ينفخ نار الرعب بالبحار والمحيطات؟ التنين سيد البحار. مع نهاية عام 2020 أصبح لدى الصين حوالي 360 قطعة بحرية هجومية، أي أكثر بحوالي 60 من القطع البحرية الأمريكية، إضافة إلى بناء مقاتلات سطحية حديثة وغواصات وحاملات طائرات وطائرات مقاتلة وسفن هجومية برمائية وغواصات للصواريخ النووية البالستية، لجانب قواطع كبيرة لخفر السواحل وكاسحات جليد قطبية. ففي الوقت الذي ستمتلك الصين فيه حوالي 400 سفينة بحلول عام 2025، فإن الهدف غير محدد التاريخ لخطة بناء السفن الحالية للبحرية الأمريكية الوصول لأسطول مكون من 355 سفينة، أي أقل بكثير من الأسطول الصيني الذي زودت قطعه البحرية بأكثر الأسلحة تطوراً وفتكاً بالعالم. وبحسب تقارير الاستخبارات الأمريكية، هذه القطع البحرية الصينية باتت مساوية أو أفضل من أي قطعة بحرية يمكن أن تضعها الولايات المتحدة أو القوى البحرية الأخرى في الماء، كما تتفوق الصين في الدوريات والقطع المقاتلة الساحلية، إذ يتم تعزيز هذه السفن الصغيرة من قبل خفر السواحل الصيني والميليشيات البحرية، مع عدد كاف من السفن مجتمعة لمضاعفة القوة الإجمالية مقارنة مع القوة الأمريكية. بينما تبقى نقطة التفوق الأمريكية الوحيدة بأنها ما زالت الأكبر، إذ تضم أكثر من 330 ألف فرد في الخدمة الفعلية مقابل 250 ألف في الصين، إلا أن بكين تستغل الإرهاق الدائم لقوات البحرية الأمريكية، بحيث تبني الصين قواتها البحرية بأعلى درجات الاحترافية دون إرهاق جنودها، بينما يتعين على جنود القوات البحرية الأمريكية القيام بمهمات قتالية شاقة والتأهب للحرب في المحيط الهادئ والمحيط الهندي والمحيط الأطلسي والبحر المتوسط والشرق الأوسط، حيث تنتشر مصالح واشنطن في جميع أنحاء العالم، ما يتطلب مهمات معقدة ومتنوعة من قطاعها البحرية ترهق وتستنفد طاقة جنود وضباط البحرية الأمريكية بكل مكان. غواصات الرعب النووي. في عامي 1995 و 1996 أعلن سياسيون تايوانيون استقلال بلدهم عن الصين. جاء رد بكين سريعا وقويا بإطلاق صواريخ باتجاه جزر تابعة لتايوان، لكن سرعان ما تدخلت الولايات المتحدة وأرسلت مجموعتين قتاليتين كاملتين من حاملات الطائرات إلى المياه حول تايوان، ما أظهر على الفور عجز الجيش الصيني عن مواجهة استعراض القوة الأمريكي. فلم تستطع بكين حتى تتتبع السفن الحربية الأمريكية بشكل موثوق، ولم يكن لديها أي قدرة على تهديد السفن الأمريكية القوية،
لكن بعد نحو 25 عاما ما عاد الأمس كما اليوم. ما حدا بمراكز أبحاث عسكرية تأكيد أن أي تكرار لمثل هذه الحادثة سيضع الأمريكيين بمأزق حقيقي، بعد أن باتت الغواصات الصينية قادرة على استهداف السفن الأمريكية بسهولة، إذ حسنت الصين بسرعة قدرتها على تحديد مواقع مجموعات حاملات الطائرات الأمريكية الهجومية ومهاجمتها بشكل موثوق على مسافات تصل إلى 2000 كيلومتر من ساحلها. كما أن الغواصات الصينية الحديثة باتت مسلحة بصواريخ كروز وتوربيدات متطورة، ما يزيد بشكل كبير من المدى الذي يمكن أن تستهدف منه بوارج وسفن أمريكا. مخاوف الأمريكيين لا تتوقف عن تسليح الغواصات ومدى الصواريخ، بل تتعداها إلى قوة الغواصات الصينية بحد ذاتها. ورغم أن القوة الكلية للصين للغواصات ما زالت أقل من القوة الأمريكية تحت سطح البحر، إلا أن الأسطول الفرعي الصيني سينمو من 66 غواصة في عام 2020 إلى 76 غواصة في عام 2030 وفقا لتقديرات من مكتب المخابرات البحرية الأمريكي. ويتضمن الأسطول الصيني للغواصات حاليا 4 غواصات للصواريخ البالستية تعمل بالطاقة النووية، و7 غواصات هجومية تعمل بالطاقة النووية، و55 غواصة هجومية تعمل بالديزل والكهرباء. واستنادا إلى التطورات المتوقعة واتجاهات الإنتاج الصينية، يمكن أن تشمل قوة عام 2030 8 غواصات للصواريخ البالستية و13 غواصة هجوم نووي، فيما ستحافظ غواصات الديزل على عددها عند 55 غواصة. وتشير مراكز الدراسات العسكرية إلى أن أي حرب تقليدية مقبلة ستلعب بها الغواصات النووية دورا محوريا وكبيرا، خاصة وأنه بات بمقدور غواصات SSN النووية الهجومية البقاء في المحطة فترة أطول والإبحار لمسافة أبعد من الغواصات الصغيرة SSK التي تعمل بالديزل والكهرباء. كما سيكون لدى البحرية الصينية قريبا نحو 34 غواصة من أحدث طراز المسمى SSK 039 مع دخول مزيد من غواصات SSK الإضافية إلى الأسطول، ما يؤكد توجه الولايات المتحدة لخسارة التفوق العددي في المستقبل، إذ يمتلك الأسطول الأمريكي حاليا 56 غواصة هجومية من طراز لوس أنجلوس وسي وولف وفرجينا، وغواصات صواريخ كروز، إضافة إلى 14 غواصة من طراز أوهايو. إلى أن توقعات مستقبل التسليح البحري الأمريكي تشير إلى انخفاض هذه الأرقام مع حلول 2028 إلى 13 غواصة هجومية فقط، بينما يمكن أن تسوء الأحوال بالنسبة لقوات غواصات SSN الأمريكية، إذ يمكن أن تصل إلى 41 غواصة فقط في الوقت نفسه تقريبا الذي تصل فيه قوة SSN الصينية إلى ذروة جديدة تبلغ 68 غواصة. وأنت برأيك، هل تكفي هذه الأرقام لتدلل على قرب الصين من قلب توازن البحر لصالحها، أم أن أسلحة الرعب الأمريكية بالبحر ما زالت قادرة على الانتصار أيا ما كانت تقوله الأرقام؟